انا عندي اصرار وعندي عزيمه، بس اخلص منها ان شاء الله ابدي خلال شهرين لازم اصير سليم، اصير مثل المشاهير، شلون توم كروز. توم كروز؟ والله انت سمنان. بس دقيقة دقيقة، هو من سمني؟ لو ما اكلش الطيب، اكلش الطيب دمرني وطيح حظي خلاني اسمن. هاي فوقاها. إيه، ما اكلش طيب، شو اسوي؟ ليش تسوي اكل؟ حتى ما اسمن. لا والله، اقول هو القعدة مالتك عطال بطال هي اللي سمنتك، لان ما تتحرك. ليه ما اتحرك؟ انا ببالي الف شغله، دخلت تخلص ابدي بالشغل، لان الشغل هو طاقة. ايش عندك من شغلات عيوني؟ ها. شو تفتر على العمارات، على الاملاك، تلم الايجارات، شو قاعد كل شيء ماكو، لا شغله لا عمله. صدق كذب؟ صدق كذب؟ يا سيدي، الحياة كلها فلوس. لا، مو كلها فلوس، بس الفلوس شيء اساسي يا عيوني، غير نحتاجها عشان نعيش. صحيح، بس تحسين هواي لان راح افقد المشتهى. تفقد المشتهى؟ شو تدرين هذا الشغل؟ يا معود، 3000 واحد يخابر عليك يوميا، لا تطلع عماله، لا تصعد سكله، لا تروح يم الحداد، تقول لي شنو انت؟ هلا هلا على هلا، تريديني اصعد سكله؟ بعرفتي مخبله، اني اخذت عهد على نفسي، زين، اخذت عهد على نفسي ما اشتغل الا مدير عام. ها. هي تريديني اموت؟ لا، تريديني اموت، تريديني اموت او التشيب. لا تخبليني، لا تخبليني. لا، اصدقائك كلهم تجار بس انت قاعد. طبعا، اقول لي سوى غانم صار تاجر وبيتين وفرنسا، من وصله غيري؟ ايه، انت كنت السايق مالته وديته المطار. داريني العاقل، خليني شوي شوي، بس اصبري لي، مو انت هم طيحتي حظي شلون؟ شلون؟ كل ما اريد اركض على هذا جهاز المشي والجري القى شر عليه هدوم. ذاك يوم عصت فانينا بس هو البس. انت مستخدمة اصلا؟ هذا يسمع حسك صار منشر مال بيعه. إيه، مو بيعه بيعه، اشتري لي حبل، اشتري لي الجهال شو اسمه هدوم، اشتري لنا مسواق. يا امرأة اصبري، انا كل ما اريد اتدرب اقول راح اصعد على الجهاز، القى فانيله جوا، القى قميصي، جاروبه تخليها بالسربس. يا مالك لاوات يا معود. ما تسوي نواس للرشاقه. هلاو. هلا سرموديه. فهومة. تعال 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 غدا. بوجهك بوجهك. لا، انا مسوي diet ما اكل. يا اي طبعا. طبعا، والله مرة من المرات، شوف ايش بيك وجه فلت، اني ما احب اكل اكل التجيب اذا مو واحد يسوي الواز. إي. بس انت ابن حلال، ابن حلال مصفي، يلا مد ايدك مد ايدك. مو قلت لك diet ما اكل اصلا؟ قالوا لي هذا الكرش اذا تريده ينزل لازم يشوف لك جهاز مال هذا مال مشي، ماكو لا. اي. 20 خوش. واحد. خوش خوش عندنا. ربش ما يقطع. شوف، طبعا اني عندنا جهاز الجري جبته، ما دا استعمله. إيه؟ لان اني تمرنت عليه هوايه. شوف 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 ظهري شلون صار سلم، يعني استفاديت من استفاده كبيرة. يعني تريد تبيعه؟ طبعا، شو اللي بيه؟ بيش رايده؟ بصراحة انا اشتريته ب 500 دولار. ويا مصاريف الشحن صار 550، انا عرضته على الفيس ب 250، اريد امشي. ونسيبك بيش تبيع لي انا؟ يتدلل سرمودي يتدلل. حلقي. يتدلل فدوه. شوف، انا ما يضيع بوجهك، والله ما يضيع بوجهك. اريدك تصير رشيق، لا تصير مثل ابوك عبالك شغله. افطر ابويا. هسه تقول لي بيش تبيع لي اياه؟ الك ب 200,000. هلا. ب 200,000 زينة. الحكي الحلو. وبالاقساط. هلا بالورد، عيوني انت. اسمد ايدك مد ايدك يا بس ذوقه بس ذوقه ذوقه. نفسي هي دنيت وداعتي.